عمرها ما قاينت كي اليوم. تعرف شنو؟ العباد تقول عليهم بطلوا باش يمرض. حتى اخر patiente قبيلة بركة كي روحت، تعرف يا سوار قد ما قلقت بها، قلت لها اجي نعاود لك écho، باجي نعاود ال prise de sang. تعرف وصلت لحلحت بها باش نعمل لها gommage، ما حبتش تقعد. انت الغوا نتاعك يظهر لي فيه لازم عملية باش يمنع. هاي تو نحي قطعه. صحتك سيدي. فاش تعملوا يا اخي؟ نلعبوا في فلاشات، اللي يجي اقرب من صاحبه الاخر ينحي قطعه من حوايجه. Génial. تحب تلعب معنا؟ ها. برا مشكي ترحي، مشكي ترحي يخلص لي. جدك تحكي. اسمع، مشكي ترحي اخر هذيا. فماش حاجة نسيت ما قلتليش؟ خرج اللي عندك الكل، انا بطبيعتي فديت. هاني ماشي بحذا امي نعدي جمعه، فماشي مرت حصابي. هكا هذاك فاش لقيتك زعيم، كل ما نجدوا موضوع يخص حياتنا تقول لي ماشي بحذا امي. إما المرة هذه تهنى، انا باش نهز صغاري ونمشي بحذا امي زاده. اسمعني، كان سيادتك قلقت انا ما نجمش نقعد معاك لهنا في الدار ولا نهزك لل clinique. يلوح عليك منو ال clinique؟ ماك ما تحبهمش القروضات. يمشي يخدم في سبيطار étatique وهكاك توافق بين دارك وخدمتك. لا نرس، لا ما نجمش، قلت لك الموضوع هذا ما عادش تجبدهولي. جلال، نحب نطلق. يا سليم الشرطي تو السروال وقلنا ما يسالش، اما الشرطي براس امك يا سليم ما تفضحنيش قدامه. الكل، المريول والشورت والكلاس والصباط الكل. شبيكم يا اخي؟ و بيومي شبيه هكا؟ عيطولو في فيلم étranger باش يمثل دور تاع ترزان. يا الولاد يا الولاد، حالة مستعجلة جات. عجبتكم؟ نفدلك معاكم. مامستك c'est même pas drôle en plus. قالك معنا. فاتك معانا. برا برا اخرج، هكا سبلت تواليت قطر، برا صلح اخرج. اعطيني سروال، ما عادش نلعب معاك. يلا. يعني نخمم جد. ها. الحصان بالذات قداش مرة نقول لك يمشي يا هكا يا هكا، عمره ما يمشي direct. شكون قال مش حصان هذا؟ يطلعش بغل. زيد يا خمم. جماعة عندكم حالة استعجالية في الناظور. شنو هي حكاية ناظور هذه؟ سامحني بربي، الناظور اخي مش اقرب لبنزرت، علاش ما بعثوش ambulance من غادي؟ هو سبيطار بنزرت عندهم deux ambulances، واحدة تحت en panne والاخرى مشيت لسيدي بوزيد تجيب في العلوش لرئيس القسم. اي ما يبعثوا ambulance من اي سبيطار في تونس، c'est plus simple. كانك حاضره يا سواء، هو راهو مدير سبيطار بنزرت كلم مدير شانيكول قالوا les deux ambulanciers في grève. هكا هو عاد هما étatiques يقرفوا وقت اللي يحبوا. هذاك باش تعرفوا قيمة بيومي chauffeur l'ambulance نتاعكم. العب العب. اي كهو عاد، مدير سبيطار شانيكول كلم سي توفيق. Bien sûr عاد توفيق صاحب واجب ما يقولش لا. باهي شنو هي ال mission؟ Accouchement. Accouchement يجي لي نقول حاجة. ما عندي حتى مشكلة، نمشي لاي بلاصة. بالطبيعة ما عندك حتى مشكل مادام بيومي هو اللي يهز الحمل ويوصله. امان سوار تبداو راجعين جيبوا لك ليلو زعتر، قال لك يجيو ماسك للوجه magnifique والله. بربي والله. هو راهو سي توفيق قال الناس الكل يمشي. نعم نعم، سي توفيق نتاعك قولوا دبر على روحه، خاطرني انا كمان في بالوش interne. انا راني نلبي نداء الواجب كان ما فين ما كان، حتى كان يطلع فوق القمره وما عندي حتى مزية. اما راهو ال kiosques الكل مقرفين وناظور بعيدة، تنجم ambulance ما تهزناش راه. تهنى، سي توفيق عطاني بونوات l'essence وعبيت ال réservoir plein. بيوم يا اخي فماش ثنيه اخرى؟ ياك تشوف فيها القنطرة مهزوزة، نعرفها تعدي 4 بطوات، تحب لنا باش نستناو. ما فماش ثنيه اخرى، en plus ماناش بنخلطوا. هاي مالا بيومي هاي نرجعوا، شو مقعدنا احنا هوني؟ وين نرجعوا انت زاده؟ بهيش زاده تو المراة باش تولد الجماعة يستناو فينا. القنطرة مهزوزة فماش ثنيه. اي c'est sûr نلقاو solution. نلقاها solution. اسمع هزوني انا. هاي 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 سواري شدوا الكيس. هاي brancard سي جلال brancard. هاي هاي سيس روحك سي جلال. هاي هات يدك سليم يا سليم. مش خلوني وحدي، يطلع لي ركاء يطلع يعضني ركاء في بزرته. صحيتوا توا هاكم ضيعتونا، قلت لكم نستناو القنطرة تهبط، وكمان هاو طار مطر باش تشدنا. ماهوش مطر هذاك عارض. وصلنا احنا كلمة المرأة ولد خذا sixième. السلام عليكم. السلام حاج. بالله الناظور منين؟ تمشوا طول تقطعوا الغابة تلقوا الناظور. بارك الله فيك. ايش بكم وقفتوا؟ باش نقطعوا الغابة بيومي؟ بيومي اللي قدامكم 5 سنين كشاف، اللي بتوا في الغيب وجبولات أكثر من اللي بتوا في دارنا. تهياو وغنيوا ورايا. كشاف مع أصحابه غادر المدينة غادر المدينة راح يخيف الغابة غابة البعيدة. هي لا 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 بيومي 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 عندي واحدة أخرى عندي واحدة أخرى. 1 kilomètre à pied ça use ça use 1 kilomètre à pied ça use les souliers. 1 2 3 à pied ça use ça use 2 kilomètres à pied ça use. يا جماعة ما عادش نجم، ساعة توا عنا واحنا نمشيو. أنا زدت أنا وكي ما نقعدش توا باش نموت. هيا تفضل يا قائد الفوج، اش باش تعمل مع شبالك توا؟ أوه حتى ال réseau ما فماش. يا جماعة نعلمكم اللي احنا ضعنا، إن شاء الله بركة ما نطلعوش خرجنا من الأراضي الإقليمية. اش تعمل يا بيومي زاد؟ قاعد نلوج على النجمة القطبية فماش مدلنا على الثنية. معناها حتى خريطة ما عملناش احنا لهنا. كان خريطة نتاعك انت بربي تو، ناقصين كان درس في الجغرافيا احنا تو. اوه شنو زيتا توا؟ البيلات عدمت شد، اما عندي واحدة réserve. اي الحمد لله عليك تذكيت. اما ما نعرفش وين حطيتها. تطلعش نسيتها في l'ambulance زاد. انا ما نتذكر حطيتها في ال boîte pharmacie. تي وين هي؟ هاي هاي. شنو هذا اللي حطيت في يدي؟ بزعت الترموس اللي فيه القهوة. بيومي حط الترموس في l'armoire médicale. نجلة زيد فرق زيد. استنى انا امسح يدي باش يخرج لي منها serveur المرة الجاية. ما نخاف. اسمعوني ما فما حتى واحد عنده lampe torche في التليفون نتاعو. قلت لي حاجتي بك يا تكنولوجيا. باش قررتوا نرجعوا ولا نقعدوا لهنا للصباح؟ نعرفهم انا راهو الغيبة هذوما كلهم معبين بالذيوبه. ذيوبه ذيوبه سي بالحق. جت عليك انت يا اخي، مازالوا فما ذيوبه هنا. ذيب ذيب يا سليم ذيب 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 يا سليم يا اخي باش يقدرني انا الذيب. يا بيومي يمشي شكلنا الذيوبه تو. وانت ذيوبه يغزلك باش ترى العين على الهبر اللي عندك. سيب سيبني. اسمعوني اسمعوني، نعرف اللي ذيوبه يخافوا من النار. هذه شفتها في فيلم Danse avec les loups، تعرفش كيفاش يلزمنا نلهبوها. اي باهي كيفاش باش نلهبوها يا سي روبن هود؟ يقصوا الحطب وشعلوا النار. وانا نعملوا هك هكا بالحجر هك هكا الحجر. انسان بدائي نحن، يا عندنا بريكيه. صعيبني انت. كهو انا قريت وتغرطت باش في الاخر نلم الحطب مش بولات. لم الحبات شايحين، ما تبداش تبرفض فينا، سمعت؟ كملت انا. كملت. اما quand même يا جماعة عملنا جو. بيكنيك عالمي، ناقص كان بيومي يمشي يصطاد لنا ارنب جاري ويشويها لنا على النار. سليم سلوقي قدامك انا. يا حسرة قبل كنت مغروم ب les randonnées. نذكر مرة تحت بينا ال car en panne شرت عين دراهم. يا اخي بتنا في الغابة. هي ما تو باس تفت منها تجربة كيما هكايا ساعة. شنو باس تنفع منها؟ بالأمارة ضايع معانا. سليم شنو سي جلال؟ في غابه راهو احنا، لا تقول لي لا طبيب ولا فرملي. اي توا كي عندك انت ال expérience هذيا، شفت مخلينا نتكركروا كي الرموركه وراها الراس. سليم يزي بلا تفدليك ماست، نهز ال torche نتاعي ونخليكم في الظلمة تحيس. شنو تفدليك بتاع ودني هذا؟ شنو اللي عملت؟ توا وقت تنيس هو. بيومي ما نمشي نشوف شو فما. نمشي وحدي؟ انت برا برا ثبت برا. بلاكه وفيها جمجمه. اخر شنو مكتوب عليها البلاكه؟ نطلعوش وصلنا ليبيا زاده. وثبت بالنا لغة مكتوبة بالفرنسي. ايش بيك تخزر من اليمين لليسار؟ هاني نهجي هاني نهجي. Danger le mines. Danger le mines. Danger mine. شنو؟ حقنا الغام يا بيومي. ايش هو؟ شنو؟ حقنا الغام واحنا مش عاملين النار ندفيوها. متفجرات؟ ايه. ايش انت في النار؟ ايه في الكولا. يا بيومي وين دبوس الماء؟ حطوش جالية شربتها. اصلا بشوية بشوية ركزوا ركزوا. اسمع كان اليمين هذوما يديهم مربوطين ببعضهم، كان واحدة تترشخ كلهم يترشخوا. خلينا نقزوا من شجرة شجرة باش نوصلوا البر الاخر. عليه قوتها قدامك. شنو نعملوا توا بيومي؟ يا بيومي باش نعملوا؟ باش تعمل؟ استنى استنى استنى. الفازة هذه شفتها في فيلم في السينما. شنو؟ Il faut sauver le soldat Ryan. هيا. يا ايش تعمل؟ بس. يا بشوية ايش تعمل؟ شوية. بشوية. ومشي شوية. امشي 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 غادي امشي. تعرفتي توفيق جماعة باش يتغشوا كي يعرفوا الحكاية الكل تمثيلية، لا فما لا accouchement لا شيء. خليهم يدوروا الدم مادامنا في ال saison basse. ال charge هذيا باش تشدهم على الاقل 6 اشهر لقدام. المرة الجاية المغامرة باش تكون في الصحراء. نجم نمشي معاهم سي توفيق؟ برا جيب لي قهوة خير. جيبها لي البيرو. ايش عندك مسكينه المراة زعما ولدتها؟ احنا اللي تولدنا من جديد. تراهم توا يطيبوا ياكلوا في الزرير، قالك المراة ولدت. اش معناتها؟ تو باش نمشيو نهنيوه. الو سي جلال، نطلب فيك من قبيلة ما تحصلتش عليك. الله غالب كنا هو ال réseau زلنا كي خلطنا. حبيت نقول لك راهو سبيطار بنزرت بعث ambulance من البارح من غير ما تعبوا رواحكم. ايا تشاو. اش فما سي جلال؟ قالك سبيطار بنزرت بعث ambulance من البارح. شنو؟